السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم المولى يا أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وبلقاء متميز وبناء على طلب أحد أحباب ومتابعي القناة إني أشارك معكم فيديو بشرح عن كيفية تصميم انترو احترافي بنفس الطريقة أو نفس القالب يلي أنا استخدمته في مقدمة حكاية شغف الجديدة. فحبيت إني أشارك معكم كل ما أستطيع من مهارات، من ماتريال وملفات وأي شروحات، لحتى نحن بمجتمعنا نشارك مع بعض كل ما نستطيع من مهارات ونخدمكم على العين والرأس إن شاء الله. طبعا الرابط لتحميل هذا القالب رح يكون موجود معنا بوصف هذا الفيديو على جوجل درايف. بتحمله بشكل جدا بسيط واعتيادي وبتنزل نسخة برنامج افتر افكت. طبعا الملف المضغوط رح يكون بهذا الشكل، انقر باليمين وبنتوجه الى اكستراكت تو اسم المشروع، تمام، فقط لا غير، عشان يتم انشاء مجلد بنفس الاسم تماما. طيب بعد ما نفك الضغط رح يطلع معي مجلد بهذا الشكل، رح نفوت عليه واشوف معي عدة ملفات، عندي مجلد وعندي ملفات. رح نشغل الان، نعطي اوكي، ورح يتم الآن تحميل ملفات المشروع إلى برنامج افتر افكت. رح أشرح لكم كيفية التعديل على هذا القالب وكيفية التصدير، وبيتبقى عليكم مرحلة موضوع الصوت فقط في برنامج ادوبي بريمير. لا تضيف الصوت معك في برنامج افتر افكت، نحاول أن نضيفه في برنامج الادوبي بريمير، وبنفس الموضوع فيك أنت تغير وتعدل المدة الزمنية بما يتناسب مع الموسيقى اللي أنت رح تضيفها. بالعموم رح نشوف بخط التايم لاين، هذه العبارة عن كتل أجزاء. طبعا هذه عندي بداية هون طريقة عرض اللوجو، المشهد الأول والمشهد الثاني، المشهد الثالث والمشهد الرابع إلى ما هنالك. طبعا هون مرفوقة معه أوديو أو موسيقى بإمكانك تضيفها بهذا المكان، لكن أنا بحب إضافتها إلى برنامج أدوبي بريمير، بيكون أفضل لك وأريح إلى مقدرات الجهاز اللي أنت شغال عليه. طيب الآن لو سحبنا شوي على اليمين راح نشوف أنه في عندي تسلسل من المشاهد واللقطات، وعندي آخر شيء أيضا النهاية. الآن أنت حسب الاحتياج اللي أنت بتشاءه، عفوا خلني أرجع، حسب الاحتياج اللي انت بتشاءه لكم لقطة انت محتاج، تمام، فيك انك يعني تحذف بعض اللقطات وتبقي على لقطات اخرى. يعني انا مثلا مستخدم 4 مشاهد، فعندي 1 و2 و3 و4، وما تبقى بس بحدد، بعطي ديليت، بنعطي ديليت وبنعطي ديليت وبنعطي. انت بتعيف المشاهد اللي انت محتاجها حسب العدد يلي عندك، فما في اي مشكله بهذا الموضوع، لكن هذه الخطوه ابدا فيها من البدايه. طبعا المشهد الخاص بنهايه الانترو رح نسحبه الى النهايه لهون، وعندنا الصوت طبعا رح نعمل له ديليت وحذف، ما محتاجين الصوت، وبنرجع المده الزمنيه للمشروع كامله. خلاص الان هذه المده الزمنيه اللي عندي اياها فقط لايش؟ للمشروع. عندي 4 مشاهد وعندي المقدمه وعندي الخاتمه. طيب الآن في عندك بنود التعديل رح تكون معنا على الشكل التالي، لحتى ما تضيع بين العناوين الموجودة بالماتريال بنافذة ترتيب المواد بالعموم، ولحتى ما تضيع بشيء رح نوقف على التايم لاين. بجي إلى المقدمة وبعمل دبل كليك عليها لحتى يفتح عندي الكومبوزيشن يعني ويتم التعديل عليه بهذا الشكل. رح نشوف عندي المواد المنضافة هون والتأثيرات وكل شيء موجود بهذا المكان. طبعا التكست مكتوب عندي تكست انترو، هذه العين بقوم بإخفائه وأصاره لأتأكد من مكان وجوده، تمام، هذا هو. طيب لما نخفيه راح يكون معي إذن بهذا الشكل، فبجي لين وبنكر عليه مرتين لحتى نعدل بداخله، لأن في عندي ارتباط 3D مع الخلفية، فبنكر مرتين على هذا المكان، تمام، لحتى يتم نقلي إلى مكان ووضع اللوجو بالضبط. تمام يا أصدقاء، الآن عندك هذه الصورة وهذا النص، طبعا هيدي الصورة والنص بقوم بإخفائهم، وبنروح منجيب اللوجو الجديد، وخلنا نجيب لوجو حكاية شغف وأرجع لكم مباشرة. هذا لوجو حكاية شغف، بقوم بالنقر والسحب على هذا المكان. طبعا لوجو راح نجيبه مفرغ وبنقر عليه وبسحبه إلى المنطقة التحتانية. تمام، الآن بالماوس سكرول بالدولاب، بس بقلب بالدولاب عشان أعمل عملية تصغير. لاحظ الآن بنقر على هذه الزاوية، بننقر وبضغط مفتاح شيفت بعد ما أنقر،
تمام، يعني ما بضغط شيفت الأول، بجي بنقر على مقبض الزاوية، بضغط شيفت عشان أحكم التناسب بين الطول والعرض، وبنعمل عملية سكيل أو التكبير والتصغير بما يتناسب مع الشاشة. تمام. طبعا السكرول لحالة يعني دولاب الفأرة يعطي لي التكبير والتصغير. الآن هذه الكومبوزيشن المفتوحة بهذا المكان فيني أنقر على هذا المفتاح اللي هو الانترو. راح نشوف الانترو كيف نضاف معانا. ولو رجعت إلى المشروع كامل فهذا الانترو، فنحن لو شغلنا راح يكون صحيح على بطيء بداية، لكن بالإعادة مرة ثانية راح يكون وضعه جيد. هذا لاحظ الآن كيف كان معنا اللوجو أصبح متحرك مع الخلفية. نجي على المشهد رقم 2 وبنفس الطريقة بجي بنقر مرتين عليها. تمام. هون عمالي بيقول لي التكست، يعني في عندي موضوع النصوص فينا نعدل عليها، وفي عندي الصورة اللي ممكن أنا أضيفها. بجي بنقر عليها مرتين تمام لحتى أضع الصورة بهذا المكان. خلنا نضيف أي صورة وندور على صورة معينة وأرجع لكم. أي صورة فينا نضيفها، أي صورة، وليكن عندي هذه الصورة. بنقر مع السحب تمام، وبرجع بسقط الصورة بالأسفل. نفس الموضوع بجي بصغر بالسكرول ماوس وبنقر على مقبض الزاوية، بضغط مفتاح الشيفت وبنصغر. تمام. وبرجع بحرك بدولاب الفأرة لحتى تكبر عندي المساحة. الآن بتنقر وبتسحب وبتضبط الصورة بالموضع اللي أنت محتاجه بهذا الشكل. لو رجعنا إلى المشروع كامل رح نشوف الصورة كيف انضافت معنا على المشروع بطريقة جدا جميلة. الأمر جدا بسيط على التعديل على القالب. موضوع النصوص، هذا موضوع النصوص، رح نتوجه إلى الكومبوزيشن الخاص بالنصوص. تمام. هذا هو تكست 1، اجي بنقر عليه مرتين، وعندي هذه النصوص، النص الاول والنص الثاني. طبعا هذول النصوص رح يتحركوا بحركه 3D، انا محتاج اعدل فقط النص. طبعا لما رح ابدا بالتحديد او النقل المزدوج وبدء الكتابه باللغه العربيه، يعني اكتب مثلا احمد صالح مثال. تمام. رح نشوف انه الكتابه صارت عكسيه. كيف ممكن أحل هذا الموضوع؟ خلني أعطي كنترول زد. راح أحط لكم في صندوق الوصف رابط لهذا الموقع يلي بيعكس الكلمات، بيعكس الأحرف العربية. يعني مثلا أنا بكتب أحمد صالح. تمام. فلاحظ بالأسفل هو عكس معي الحروف. بجي بعطي تحويل ونسخ، يعني بنقر على هذا المفتاح وبتوجه إلى افتر افكت وبعمل لصق، فبيكون الأحرف انعكست بشكل جميل وما ضل عندي أي مشكلة فيها. بنقوم الآن بتحديد النص كامل. تمام. وبتفتح معي على اليمين يعني الخيارات الخاصة بتنسيق النصوص. فينا نغير نوع الخط، يعني نختار أي نوع خط. تمام. يعني أي نوع، نختار هذا النوع على سبيل المثال. تمام. وفيك تغير اللون، فيك تغير ما تشاء يعني. تمام. حتى موضوع التباعد أو ما شابه ذلك بين الأحرف. طبعا كان موضوع النص باللغة الإنجليزية مأخوذ بنمط معين. هذا موضوع الحجم، بيك تزيده وتنقصه. موضوع الحجم. طبعا عندي موضوع هون فينا نقول نحن ارتفاع الحرف. تمام. خلنا نرجع لنسبة 100% بشكله الطبيعي يكون معنا، وهذه القيم كلها طبيعية. باخذ أداة السلكشن تول وفيك تعدل الموضع، يعني المكان اللي تحتاج تترك النص فيه. تمام. خلني مثلا أجيب نص آخر، بكتب مثلا مقدم برامج مونتاج على حكاية شغف. تمام. هذا هو النص اللي أنا محتاجه. بعمل تحويل ونسخ وبرجع إلى البرنامج، بجي بنقر على النص الثاني، بعمل دبل كليك وبختار كنترول زائد في. خلاص هذا النص انضاف معنا هون. بإمكانك طبعا في بخلف منه هذا المستطيل بإمكانك تنقر عليه. تمام. ونعمل يعني شوية زيادة بمساحة المستطيل، وبرجع على النص أو بحدد عليه من هذا المكان نفس المبدأ. تمام. وبسحب النص ونفس الشيء ممكن أعطيه مع مفتاح الشيفت طبعا تكبير، لكن راح نشوف الأحرف أنه هي مكسرة وما شابه ذلك، فببدأ في معالجتها بهذا المكان. بعد ما نحدد فينا نختار نوع للخط، ونختار نوع، أنا راح اختار هذا الخط مباشرة. وعندنا موضوع التباعد بين الأحرف، ربما تشوفوا 100 بس هذا الخيار نعدله إلى 0، ترجع الأحرف كلها منتظمة بشكل الطبيعي. بختار أداة السلكشن تول وبضبط النص في الموضع يعني اللي نحن محتاجينه بالضبط. لأن نحن لو رجعنا إلى المشروع بالذات راح نشوف النصوص كيف أصبحت معنا بالمشهد الأول. طبعا نحن ضبطناها المشهد الأول، هذا هو المشهد الأول. تمام. لو مشينا فيه لهون راح نشوف النص كامل معنا بشكل جدا جميل. إذا ممكن احنا نضيف الصوريات والنصوص بنفس الطريقة لكل مشهد. وبس يلي انتهينا بنقفل كل الكومبوزيشن المفتوح، كل نوافذ مفتوحة بهذا المكان. تمام. وبتوجه إلى قائمة الكومبوزيشن وبنختار اد تو ريندر، راح نعمل ريندر وتخريج للمشروع بشكل كامل. بننقر على مفتاح الاوتبوت موديل، بجي بنقل لمرة واحدة وبجي بختار صيغة كويك تايم وبنقر على اوكي، وبنختار اوتبوت 2 يعني المكان راح يتم تخريج المشروع عليه. بجي بنقر عليه وبحدد اي مسار، يعني بحدد مسار ينتقل عليه المشروع. ولكن في عندي كان بالداونلود احنا كنا عم نشتغل هذا الداونلود،
وهذا المجلد بنفس المجلد رح اتركه مثل ما هو وانقل مفتاح سيف. للملاحظة أعطيك إياها، يا ريت إنك تشغل الكابس لوك، نشغل مفتاح كابس لوك طبعا على اليسار، تمام، مشان ما يتم تحريك الصوريات لما تاخذ وقت بالريندر أكثر من هيك. وبس يلي انتهيت أو ضغطت على مفتاح الكابس لوك ننقل على مفتاح الريندر لحتى يبدأ. وبس يلي انتهى معنا تخريج هذا المشروع بناخده على برنامج أدوبي بريمير. فينا نتحكم بالسرعة على حسب مدة زمنية اللي نحتاجها لعرض الانترو بالعموم، وموضوع أيضا بما يتناسب مع الموسيقى، وفيك تتعامل معه بكل أريحية وما بيكلفك من جهد المعالج ومتطلبات الريندر يعني بيرهق المعالج فعلا اثناء عمليه الريندر او التعامل مع الصوتيات بهذا المكان. فالتعامل بيكون يعني انسب واريح بكثير في برنامج ادوبي بريمير. واللي ما عنده يعني خبره سابقه بالتعامل مع ادوبي بريمير، عم نقدم على حكايه شغف كورس متكامل بكل ما نحتاجه في التعامل، كورشه عمل متكامله عن كل ما نحتاجه في التعامل مع برنامج ادوبي بريمير. اتمنى ان شاء الله اكون قدمت لحضراتكم شيء جميل ونافع ولائق فيكم، وأسعد جدا بحكاية شغف لأنه هي حكاية الجميع نعيشها مع بعض بكل شغف ونحقق كل أهدافنا وطموحاتنا مع أحمد صالح وبحكاية شغف أيضا، ونعيش إن شاء الله تعالى يا رب، وأفرح بحكاية نجاح كل حد فيكم إن شاء الله. ألقاكم على خير ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.